يا أهلا يا أهلا، رجعت لكم بوصفة مرة لذيذة، متأكدة أنها بتعجبكم. هي وصفة معروفة في مطاعم برا، بس ما أعرف اسمها، أعرف شكلها بس ما أعرف اسمها. المهم أني بسويها معاكم. مرة سهلة، مكوناتها شايفينها قدامكم. بقول لكم عن البهارات اللي هي أهم شيء. تتبيلة البهارات اللي بتبل فيها الدجاج الحين عبارة عن بهارات الكيجن، ثوم بودرة، بصل بودرة، بابريكا، لو عندكم مدخنة أحلى، فلفل أسود وملح وأوريجانو وبس. مجموعة البهارات اللي قلت لكم عنها كلها راح أتبل فيها الدجاج بهذا الشكل. بحط شوي زيت زيتون، ما راح نكثر، وراح نسوي المساج للدجاج كله، نمسجه عدل مدلين يمتزج بكل هذه التوابل. سخنت الزيت وخليته مرة ساخن، وراح أضيف فيه قطع الدجاج زي ما انتم شايفين على كل وجه تقريبا 10 دقائق. طبعا راح أهدي الحرارة بعد شوي. هنا الدجاج بنات أخذ له لون، تقريبا أخذ له 5 دقائق ترى بس على هذا الوجه. راح أبدأ أقلبه على السايد. هذه الحركة بنات تخلي الدجاج مرة طري. شوفوا هنا ما شاء الله تبارك الله، خلاص تقريبا يعني 5 دقائق على كل وجه. وراح نشيل الدجاج حقنا. راح يكمل طبخة بعدين. أنا توني حطيتها على هذا السايد. عفوا هنا بنفس المقلة بنات ما غيرت الزيت، حطيت البصل بس معلش راحت اللقطة. راح أضيف زبدة وأضيف الفليفلة الملونة كلها. بحرك هاي الأشياء مع بعض. بضيف البطاطس عشان البطاطس يحتاج وقت. خليهم كلهم يمتزجون ويطبخون سوا. راح أضيف الآن الدقيق وخليه ينحمس، يعطي نكهة كذا مرة حلوة. خليه ينحمس معاه لأن الدقيق هو اللي بيعطيني صوص ثقيل، يعني اللي يساعدني يعطيني صوص ثقيل. هنا يا جماعة نحمس الدقيق مع الأشياء هذه كلها، الريحة تشهي. راح أضيف مرق الدجاج، وراح أضيف الحليب. طبعا تبي تضيف كريمة تضيف، بس وجود الدقيق راح يثقل فيه، فما ما تحتاجين الكريمة، يعني قلنا نخفف من الكريمات. اللي تبي تضيف كريمة تضيفها. بخليه يطبخ الحين ويثقل الصوص شوي. تصدقون خفت تقولون أحد مهكر حسابها. خلينا نحط كريمة، شوي كريمة ضفت، يعني حول أقل، ترى هذا كله على بعضه ما يجي 3/4. ودي تشوفون قوامه كيف صار، قوامه مرة حلو. ما ودي أحط ملح لأن أصلا الماجي فيه ملح، ولا كنت بحط ملح، فبحط بس رشة فلفل أسود. تعرفوني أحب الفلفل الأسود وأحبه لما يكون مجروش. وراح أهدي الحرارة، هديتها أنا الآن، خليتها على الوسط، وبنخليه يطبخ ما يقارب النص ساعة 30 دقيقة، يعني 20 دقيقة 30 دقيقة. هنا خلاص الآن هديت الحرارة عليه. راح أسويه، أبغطيه ونخليه. ما شاء الله تبارك الله خلص، وحطيته في طبق للتقديم، وزي ما قلت لكم مع رز مع خبز اللي تبون. واكيد لمسة البقدونس الاخيرة هذه ضرورية بالنسبة لي، تعطي حياة للاكل وايضا لذة. شوفوا يا جماعة، شوفوا الدجاج واللذاذة.